أهلا بكم مرة تانية معانا في دوائر الأعمال. هنعرض في الفيديو ده البيزك سيركل، الدايرة الأساسية اللي بيبدأ بيها أي بيزنس، وبتتكون من 4 عناصر رئيسية. أولها البرودكتس، المنتجات، واللي بنوصفها بإنها حجر الأساس لأي منشأة اقتصادية. وطبعا زي ما حضراتكم عارفين إن المنتجات لها أكتر من شكل، بس إحنا هنحاول ندمجها ونعرضها في 3 أشكال. الشكل الأول هو الشكل التجاري، وفيه الشركة بتشتري منتجات في صورتها النهائية وغالبا بتستوردها وبتعيد بيعها مرة تانية. الشكل الثاني هو الشكل المصنع، وهنا الشركة بتشتري برضه، بس المرة دي بتشتري مواد خام وبتدخلها في عملية تصنيع وتخرج لنا منتجات تمت الصنع. الشكل الثالث هو المنتج الخدمي، وهنا الشركة بتقدم الخدمات اللي بيحتاجها السوق في صورة منتجات. طبعا كل أشكال المنتجات بتتلاقى في فكرة احتياج الماركت لها وقدرتها على إشباع احتياجات السوق والمنافسة في الأسعار والجودة. العنصر الثاني هو الكونتاكتس، جهات الاتصال. يعني إيه جهات الاتصال؟ جهات الاتصال هي أي فرد أو جهة بتتعامل معاها الانتيتي، سواء موظفين وعمال وكوادر، بنتمنى يكونوا على قدر كبير من الكفاءة والانضباط، وممكن يكونوا موردين بمختلف أنواعهم قادرين دايما على الوفاء بمتطلبات شركتنا، وممكن يكونوا عملاء، أفراد أو شركات أو جهات حكومية عندها احتياج لمنتجاتنا. وطبعا الجهات الحكومية الداعمة واللي بتقدم تسهيلات لصياغة الأشكال القانونية للشركات وبتسعى لتنمية مجتمعاتها ورفع معدلات النمو الاقتصادي. وطبعا كلكم عارفين العنصر الثالث هو جهات التمويل والاستثمار. هنمول المنتجات والعمليات اللي هتتم مع جهات الاتصال منين؟ هل هنمولها شخصيا، ولا هنمولها عن طريق الستوكس، الأسهم، ولا هنمولها بقروض من البنك، وربنا يستر علينا. وأخيرا Financial and Administrative System، النظام المالي والإداري. السيستم اللي هيهندل الكونتاكتس واللي هيعمل كنترول على المنتجات وهيحافظ على حقوق الملاك. إن شاء الله هنتعرف على أشكال المنتجات بصورة أوضح، وهنعرف مع بعض طرق التعامل مع المنتجات، وهنشوف مدى احترام كافة الأنظمة داخل الشركة للمنتج. وهنصنف جهات الاتصال وهنعرض مع بعض الصيغ القانونية المختلفة للتعامل معهم حفاظا على حقوقهم قبل ضمان التزامهم بالواجبات اللي عليهم تجاه الشركة. ومع بعض هنستعرض طرق التمويل والاستثمار المختلفة حسب القوانين والأنظمة اللي بتنظم ده. والأهم هنشوف التطبيق العملي لكل خطواتنا وكل الدوائر على اودو ERP سيستم.